جيت اليوم على مطعم الكوخ البوسني لحتى أجرب الأطباق البوسنية. هذا المطعم بيتميز بأنه عائلة بوسنية اجت من البوسنة وعملت لنا هذا الأكل. رح أجرب أول شيء الإفطار عندهم، ناخذ لفة سريعة وبعدين نروح على الغداء. الإفطار عندهم هون هو الخبز المشهور بالبوسنة بيسموه صمون. عندي هون البيض بالسبانخ، طبعا في أنواع تانية عندهم حسب أنت شو بتختار فيه بالفطر، في باللحمة، في الجبنة، في هن بيقولوا لها شكشوكة، هي نفس اللي بيحطوها مع البيض ولكن هون الخضار على جنب. عندي هون واللي هي متحمست لها كثير البيتا بيقولوا لها، تميز بانه هو ما فيه كميه زيت كبيره، يعني هو شيء قريب لاشياء ثانيه. حلاوه هذا المطبخ البوسني انه هو عريق اخذ كثير من الشرق الاوسط. رح نشوف هي الاشياء على الغداء. عندي هون واللي هو كيمك، هي اللبنه عندهم بس عاليه الدسم، فهي شوي بتشبه القشطه الحامضه. رح اخذ لفه عليهم ونشوف كيف طالعه. أخذت لفة سريعة على الفطور أنا لأنه ما بدي أشبع فيه. عندي غدا مدلل الكباب البوسني كتير مشهور عندهم، كل شيء طيب للأمانة. حبيت فكرة البيض أنه هو معمول بالفرن، يعني ما أنه مقلي مثل البيض العادي مع السبانخ. أنا حبيت. الشغلة الثانية اللي حبيتها هي البيتزا، أنا فعلا كنت متحمست لها وطلع حماسي بمحله. طيب كتير هذا العجين الرقيق اللي معمول، كونه هو بأيدي ست بوسنية فهي عاملتها على أصولها. هي بتفرد العجين بإيديها أول شيء، طبعا بشوبك شوي، بعدين بإيديها بتضل بتسحبها حتى تصير كتير رقيقة كتير كبيرة، بعدين بتلف وبتقطع، بتلف وبتقطع بقلب منها الجبنة، بعدين بتلف وبتنحط بالفرن وبتطلع هيك محمرة ومقمرة شوي. فأنا حبيتها. وحبيت الشغلة الثانية واللي هي اللبنة تبعهم، فعلا دسمة بس طيبة، معها شوية حموضة كتير خفيفة، فمو طالعة انه هي حلوة تاكلها مع مربى، بس انا كتير حبيت. وحبيت الخبز طبعا. هلأ رح ننتقل على الغداء، شو رأيكم؟ يلا. وهلا اجيت على الغداء. يعني اشهر طبق هو عندهم الكباب البوسني، عندهم الحجي كباب، البليسكا، وهون الدولمة. يعني في شايفين اشياء عربيه او خلينا نقول من الشرق الاوسط ممزوجه مع المطبخ البوسني. فانا رح بلش اول شيء بالكباب البوسني وشوف كيف طالعه النكهه. لما بنحكي عن الكباب البوسني فهو متصل تماما مع الخبز البوسني هذا اللي بيقولوا له صمون، يعني ما بيصير كباب بدون هذا الخبز. بيتميز هذا الخبز بانه سميك شوي وطري كتير، ما هو قاسي، فهو يعني انه هن مشبهينه بخبز الصمون. بيحطوا بقلب منه هذا الكباب. الكباب هو عبارة عن لحمة، ملح، فلفل، دهنته قليلة ما كتيرة، مو موضوع ضمن أسياخ، مشوي فورا على الشبك. فبعد منها بيحطوه ضمن هذا الخبز مع الصوصات الخاصة فيهم. هذا الصوص الأبيض اللي جربته كتير طيب، هو عبارة عن لبنة أو لبن تبعهم له نكهة مختلفة مع البصل الأخضر. فجربتها كتير طيبة. بس هلأ رح روح على الوجبة الثانية واللي هي الحجي كباب. حجي كباب من اسمها انه هي إلها علاقه بالحج. لما كانوا يروحوا على الحج فهن كانوا ياخذوا معهم هي الاكله ياكلوها على الطريق، يعني ياخذوها معهم سفر طاسات مثل ما بيقولوا عنا. عندهم كلمه كباب هي لحم، بس هذا اللي موجود فيها ما هي لحمه ناعمه، هي قطع لحم مطبوخه مع الخضروات، فيها بصل، فيها فليفله ملونه، فيها كمان بندوره، بتاكل جنب منها رز. فرح اجربها هلا وشوف كيف طلعت. الحجي كباب هو نكهة موجودة أظن بأغلب البلاد العربية، كل حدا باسم، كل حدا بطريقة، كتير النكهة قريبة من العرب، فحبيتها وحبيتها مع الرز. هلأ رح أجرب آخر أكلتين واللي هي البليسكا والدولمة، نشوف كيف طالعة نكهتهم ونحكي عنهم.
البليسكا هي عبارة عن لحمة، ملح، بهارات بس، ما في غيرهم، ما معها أي شيء تاني. يعني هي مثل الكفتة بس الفرق إنه هن عاملينها رقيقة. فهي التسفيقة عندهم بالبوسني اسمها بليسكا، فمشان هيك مسمينا بنفس الاسم، يعني التسفيق، وهن عم يرقوا اللحمة فنكهتها طيبة. لحمة مشوية، شو بده يكون الطعم؟ أكيد طيب. ما معها إضافات، ما معها أي شيء يغير النكهة، لحمة مشوية بس. الدولمة هن عاملين الملفوف، حاشين الفليفلة والبصل، وهون حاطين على جنب البطاطا المهروسة. كتير طيبة، طالعة نكهتها مع المرقة اللي هن عاملينها، فيها شوية المرقة دبس بندورة. الفكرة انه هن حاطين حاشين فيها رز ولحمة، بهاراتها جدا قليلة. في كتير ناس بتحط خضار، بتحط بهارات، بتحط اشياء كثيره مع هي الدولمه، او خلينا نقول المحاشي. اما هي رز، لحمه، اظن ملح وشويه بهار بسيط جدا، فنكهتها كثير طيبه. انا حبيتها، حبيت للامانه كل شيء البوسني. ما حسيت انه انا رايحه على بلد اوروبي، حسيت انه انا بمكاني بس عم دوق اشياء جديده، نكهات في عليها لمسه خاصه او طابع خاص. وهلا انا اكتفيت من الغداء، رح نروح نشوف الحلو اللي هن مشهورين فيه. يا ترى بيشبه الحلو يلي عنا؟ خلينا نشوف. وجينا على آخر مقطع بهذا الفيديو مع القهوة البوسنية. مثل ما شايفين هي جاية بالطابع التقليدي تبعها، الفنجان، الركوة، وهون دايما بيحطوا السكر، يعني ما بيحطوا سكر بقلب القهوة، انت بتحط الشيء يلي بيناسبك. هون عندي السوتلية او الرز بحليب، شايفين شو قراب، وهون عندي هرماشتسيا، عم حاول الفظها صح، واللي هي بتشبه البسبوسه عنا، ولكن مو معموله بسميد، معموله بالطحين العادي مع الزبده، ومعموله يدويا وبعدين محطوطه بالفرن. هيك خبروني كيف رح تطلع نكهتها مع هي القهوه، خلينا نشوفها. بعد ما جربت هي الحلويات التقليدية البوسنية، رز بحليب طيبة مثل الرز تقريبا الحليب اللي عنا، ما في فرق كبير، بس هي كونه هي معمولة بالطحين فجاي أخف شوي من السميد. أنا حبيتها، وحبيت القهوة البوسنية. حلاوتها أنه هي جاية بين القهوة العربية الفاتحة وبين القهوة المغلية العادية اللي بتكون غامقة زيادة، فهي جاية بالوسط. فأنا كتير حبيت. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معي وأخذتوا هيك لمحة سريعة عن الأكل البوسني، شان إذا حبيتوا إنكم تجربوه. لا تنسوا تعطوني آرائكم وتعليقاتكم، وشكرا كتير لكم، يعطيكم ألف عافية.